اختي انا حتى كنحل الحاجة عاد كنبغي نبارطاجيها معاكم. المهم شريت هادو بدون زواق وبدون مقدمات. هادو ديال العطريه حمقوني، كاينين ديال 12 يمكن، وكاين ديال 8، يعني كاين اللي فيهم 3 ديال الطبقات، وكاين اللي فيهم جوج ديال الطبقات. انا شريت غير على حساب فلوسي اللي كانوا عندي، 120 درهم. والله العلي العظيم الا شنا وهما الا درتهم فوق ال potager. انايا المهم انا حيدتهم وغادي نعمرهم من بعد ما تنقيهم بطبيعة الحال وتمسحيهم، يعني هما نقيين ولكن من الافضل انك تعاودي. ها هما وقوي، هما كيفاش كيجيو فوق ال potager. انا غير هادو بركات عليا 8. ومن طبيعة الحال ما غاديش ننسى ديال القهوة والسنيده واتاي. ايوا يا اختي، من بعد ما شفتوا قلت لكم تا كندير الحاجة عاد كنصور. من بعد ما تنقيهم وتغسليهم وكذا وتمسحيهم، هنا راني درت القهوة، هنا غادي ندير اتاي. هذا كنحماق على هاد اتاي، هذا خطير هاد اتاي. نبدا معكم. في السكة يطلق هذا اتاي وغير الحبة عند اختها. هادي حنا درنا اتاي هنا، لا غلطنا. ايوا شتي، ها حنا غلطنا، لا اتاي خصنا نديروه بهاد الصغيرة. ركزي يا حفيظة، ركزي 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 مزيان. نديرو اتاي بهاد الصغيرة ولاو نمسحو هادي. شفتو هادي درنا فيها اتاي الصغيرة. هادي كنت باغي ندير فيها سنيده، غادي غير نولي غير نمسحها، راني ما غاديش نغسلها هكا لحقاش غادي فيها والو. هذا غير اتاي. ها هي سنيده في الميكا. ايوا شفتو، ها هو كلشي تزلع لنا. اللهم نديروها في بوقال هكا. من بعد غنمسحو البوطاجي. هانتوما نمسح اختي انا بهاد الميكا الاول باش نجمع هاد الشيء، عاد نمسحوها هاد الشيء زلعناه ماشي مشكل. غادي نوريكم كيفاش جاو الاخر تاع العطريه، كيعطيو واحد المنظر لل potager. هنا درنا قهوة، هنا درنا سنيده، هنا درنا اتاي. هنا مازال ما كملتش العطريه ديالي ومازال ما درتهاش. ان شاء الله من غادي نستفها وغادي نماريها مع هذا الفيديو. سمعتوني ولا ما سمعتونيش؟ يلا بقاو معايا وغادي نبقاو نديروا العطريه ديالنا هنايا. وعجبتني الصراحة، بغيت نشاركها معكم. وانتم كيفاش جاتكم؟ ايوا اختي، حنا موعد العطريه. شوفوا فاش كنت دايرة انايا هنا سكينجبير والفلفله، كنبغي نخلطهم قليل، في كنبغي ندير سكينجبير بوحدو. المهم كوبري بشو تحاولوا على هذا الباق اللي جبتوهم، حيت هما كافي الساعة كيتهرسوا، راكو عارفين الزاج الا ما حاولتيش عليه ما غاديش تكسبيه. ما ممنوع حتى حاجة. المهم انا غادي نشارك معكم غير العطريه اللي حاليا عندي في الدار. تنخرج ونزيد نكمل العطريه الاخرى. هذه سكينجبير، الفلفله وسكينجبير، ومن الاحسن تخلطوهم، منها تقتصدي منها يجيك التوازن مع السكينجبير مع الفلفله. غادي نوليو نمسحو هذه، نديرو هنايا. اش عندنا هنا؟ عندي الكروية. ها هما انا كنت دايرتها في الميكا، لا ماشي الكروية، الحبة واه الحبة الكحله هذه. خلطت الجوق مع البوق. هذه كروية مطحونه على حقها وطريقها، والحاجة الجديدة دائما كتكون زوينة. المهم كروية ها هي. تحاولوا كيف ما قلت لكم يعني الباقل ما تبقاش تقبضوا للحاجة من قفاله هنايا، قبضيها منا. ها اش باقي لنا؟ عندي كروية يعني عاود نمسح هذه. هكا potager زيان وحوايج كيبانو، وانا ماني على حالتي بحال راني غادية والله البنات الا زينة. هاد الخرطة العطريه فنه كما قلت لكم، كتعطي منظر ال potager ديالك ونقيقيه ومفتوله، وتبدا تبين لك العطريه ديالك. من هذه شحال وانا باغية نشري شي حاجة simple وزينه، يعني simple في نفس الوقت زينة. عجبتني هذه. ها هي الكروية ديالنا. اش باقي يا حفيظة؟ باقي الملح، زعفران. غادي ندير هنا زعفران، ها زعفران غادي لا ما نمسحها، ها زعفران هنا. اش باقي اخر؟ نجيبو تحميره يا حفيظة. كانوا فيها المعالق كاع حسن صراحة. رمينا هذاك وعجبوني انا هادو. شوف هادو simple وعجبوني. اش باقي يا حفيظة؟ هنايا عندي زعفران غادي نردو مع هذا. طيب باقي لي الملح. ها انت الملح كيف كنت دايراتو، شتي كنت دايراتو هنايا في هذه ديال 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 كي ديال crème cheese. درت هنا بزاف هاد الغليظة هذه، ما عنديش انايا ديك الرطبة. المهم انا تجيني غير كيف كيف ما عادية اللي كنا ناكلوها ولينا ناكلوها. هذيك الرقيقة غير ما وليت نشوف انا ياكلوها الناس، ما كاينش بكري هذيك. غندير هنايا ما يقارب هاد بواطه وشي الاخر نخليه عندي هنايا. كيقول لك ماشي صحية ماشي صحية، انا ما درت لي حتى شي حاجة صراحة، باش نكذبوا على ربي. ندير غير شي الاخر يشاطله ونديرو لتحت. حنايا شنو غير بعد الملح اخرى غير ما ولاو يديروا غير هذيك هذه جاب لي ربي راهم يفتتوها ويديروها تما، والله اعلم. نديرو غير ديك هذا الحجر هذا غنفتتو. ما غادي ما تقتل ما تضر. صافي غنديرو لها هذا ديالها هنا ونحطوها هنا. هذه غادي نخليها لتحت من نسحق نجبد. انا واحد الحاجة جبتها لكم من تونس. شنو هي؟ هي الهروس. الهروس واحد العطريه، الا بغيتي الماكلة ديالك تجي مالحة، هما عندهم دايرة بحال التحميره، ولكن لا سميتها الهروس. زينة يا البنات واعرة. غادي تقولي تحميره ولكن لا، كما قلت لكم اي حاجة بغيتيها حارة تجيك حارة ديري فيها هاد الهروس، سميتهم الهروس. تمسحوها. هذه جبتها من تونس، معروف بها ناس تونس الهروس. عندك يا راجلي شي نهار ما نكونش هنا تغلط لك مع الحميره. بقى لي بوقال شنو غندير فيه؟ صاي ما بقى لي والو هنا. شنو ناقصني الكمون، شتو راكم فكرتوني. المهم هذا غادي نخليه الكمون تنخرجوا نجيب الكمون. المهم الحوايج كاملين كاينين هنايا. صافي بقاو معايا نوري لكم كما قالت وحده ال résultat. ها حنا كيفاش جاتكم الخور ديال العطريه. سنايا بنتي ريضي هنايا كما قلت لكم درنا زعفران، كروية، الكبابه، الفلفله والسكنجبير، هنايا التحميره، الملحة، الهروس، والبوقه اللي بقى خاوي غادي نديرو فيه الكمون. وهنايا كاينه قهوة، كاينه سنيده، وكاينه اتاي. وتبارك الله عليا والله يعطيني الصحة.